السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, غنكملو لا كوريكسيون ديال ليكزامان اللي بدينا البارح. كنا عملنا ليكزارسيس 1 اي دابا عندنا ليكزارسيس 2 اللي هو ديال شابتر 2. Alors نبداو نقراو ليكزارسيس ensemble et juste après on procède à la correction. Alors, El Baraka est une SA au capital de 2 millions de dirhams répartie en 10 000 actions libérées de 50%. 50% libéré chez Capital Camp. Le bénéfice net de la société au titre de l'exercice N الربح ديالها في هاد العام هذا هو 825,000. Le report à nouveau est débiteur 75,000. وهنا ما فيها بس نذكر أن في كل إكزارسيس كيعطيك واحد الغوبور à nouveau القديم، يعني الاحتمالات اللي كاينين الحالات اللي كاينين ديجا سوا يعطيك غوبور à nouveau قديم يتسمى ديبيتور وهذا كيكون كيتنقص، سوا يعطيك الغوبور انوفو القديم ويكون كريديتور وهذا كيتزاد، سوا ما يعطيك لا ديبيتور لا كريديتور هنا كيكون مكاينش. صافي، يعني العام اللي فات سوا كيخلي لنا الربح سوا كيخلي لنا الخسارة سوا ما كيخلي والو. Les statuts prévoient pour les bénéfices réalisés l'affectation suivante. Alors كيفاش غيتوزع هاد الربح هذا هاد العام هذا؟ 5% على ريزيرف ليغال، 5% يمشي للريزيرف ليغال، هادي ما كتحتاجش أنه يقولها لك، تكون كتعرفها 5% يمشي للريزيرف ليغال. Il n'a pas encore atteint son maximum. Alors باقي الريزيرف ليغال موصلش الماكسيموم ديالو، سيتادير أن هاد السوسيتي هادي الريزيرف ليغال ديالها باقي موصلش هداك البلافون اللي ديجا شرحنا في الفيديو اللي قبل على شابيتر 2. 6% كتمشي لانتيغي ستاتوتار، 7% من البينيفيس نت بوغ لو ريزيرف ولا لا ريزيرف ستاتوتار، 7% من البينيفيس نت. Le surplus اللي غيبقى est réparti aux actionnaires sous forme de superdividende. من بعد غيجي لتحت غيقول لك 17/4 N. L'Assemblée générale ordinaire décide de distribuer 30 dirhams par action comme superdividende. Le reste est reporté à nouveau. مزيان، السؤال ديالنا هو أننا خصنا نعملو الطابلو et en même temps خصنا نمشيو ونعملو l'écriture comptable ديالنا. دونك طابلو ها هي لا كوريكسيون. دونك ها هي سوسيتي البركة. الوغ هاد السوسيتي هادي كنعملو لها الطابلو ديالها. طبعا الطابلو كاينين قلنا بزاف د لي فورم كاملين صحاحين، مي كتختار واحد لا فورم وكتمشي عليها هي ستوندار. دونك باش كتبدا الطابلو كتبداه بالبينيفيس دو ليكزارسيس اللي كيتعطالك في ليكزارسيس، هو اللي كتبدا به. الطابلو خصو يكون كيتحفظ، كتحفظ الطابلو لأن نهار الامتحان خصك تنزلو ترسمو بسرعة. الوغ bénéfice de l'exercice. bénéfice de l'exercice هو 825,000. كنزلو في جهة زائد كما كتلاحظوا، جهة زائد كنزلو فيها الحاجة اللي هي موجبة والحاجة اللي هي سولد، وجهة أخرى كنزلو فيها اللي كيتنقص كامل. مورا البينيفيس نيت د ليكزارسيس شنو كيجي الغوبور انوفو سولد ديبيتور ديال ان موان زان، سولد ديبيتور هادا اللي هنا. دونك كيبان بحال سي ولكن هادي راه دي تما. دونك الغوبور انوفو سولد ديبيتور ان موان زان. الوغ إلا رجعنا ليكزارسيس فيها بس نرجعو ليكزارسيس ونشوف. الوغ إلا رجعنا ليكزارسيس هانا في ليكزارسيس شحال هو الغوبور انوفو د العام اللي فات؟ ها هو قدامكم. غوبور انوفو د العام اللي فات هو 75,000 وهو ديبيتور ماشي كريديتور، ديبيتور. دونك كنعملو غوبور انوفو ديالنا سول ديبيتور، ها هو هنا غوبور انوفو سول ديبيتور ان موان 75,000 كتنقص. الوغ إلا عملتي 825,000 نقصتي من الغوبور انوفو سول ديبيتور اللي هو 75,000 شحال بقاتلك؟ بقالك البينيفيس ا ديستريبيوي اللي هو 750,000. مزيان دابا. اوكي. الوغ جوست ابخي كيجي الريزيرف ليغال. الريزيرف ليغال
الريزيرف ليغال شنو القاعدة ديالو؟ دابا هنا خصكم تركزو معايا بحال ركزتو في ليكزارسيس وفي الفيديو اللي قبل اللي كان ديال ليكزارسيس الأستاذ من الكور. ألوغ هنا الريزيرف ليغال القاعدة ديالو هو هاد البينيفيس ا ديستريبيوي اللي حنا واصلين فيه، هذا بينيفيس ا ديستريبيوي هذا كنضربوه يعني على ما كنهضر أنا باردون، ألوغ على ما كنهضر على هاد 75,000 هادي صافي. ألوغ هادي كنهضر عليها في الريزيرف ليغال هادي اللي مسيليكسيوني دابا كضربها ب5%، صافي. ولكن كترد البال ضربها ب5% ولكن مننزلهاش مباشرة في الطابلو. دابا حنا هادي ملي ضربناها ب5% عطات 37,500، متجيش وتنزلها مباشرة في الطابلو. علاش؟ شنو خصك تعمل؟ ورقة وستيلو في يدك الله يرضي عليك وشوف شنو خصك تعمل. اللي خصك تعمل هو أنك خصك تمشي تحسب واش الريزيرف ليغال القديم كيفوت هادشي اللي عندنا هنايا. كيفاش انا نعتبر انا مفهمنا والو، لان اللي تفرج الفيديو اللي قبل راه فاهم ديجا شنو كنقول، فهي غير اعاده بالنسبه لي. الوغ على داكشي بين قوسين خصكم اللي ما تفرجش الفيديو اللي قبل واللي فيديو اللي قبل يرجع يتفرجوا مع يجي هذا باش ما يتروانش. الوغ الريزيرف ليغال ضربنا ب5% خرج 37,500. دونك انا شنو كنعمل؟ كنمشيو كنشوف واحد البلافون. شنو هو البلافون؟ البلافون هي 10% من الكابيتال، هذا اللي كنسميه انا بلافون. كتبها قدامك 10% من الكابيتال في 10%. شحال هو الكابيتال دات السوسيتي هادي؟ ها هو فين هو كابيتال، ماشي كابيتال ليبيغي، كابيتال كامل 2 المليون. كابيتال كامل كنعاود نذكر كابيتال كامل ضربها في 10% 2 المليون كتعطيك 200,000. شنو كتعمل إذا؟ وتشوف الله يرضي عليك ركز. كتشوف الريزيرف ليغال القديم كيكون عطاه لك في ليكزارسيس، إلا كان كاين كتشوف إلا زدتي على داك الريزيرف ليغال اللي عطاك القديم، زدتي عليه هاد 37,500 واش كيفوت البلافون ولا ما كيفوتوش. نعاود لي زيتاب. كضرب بينيفيس ا ديستريبيوي اللي عندك هنا كضربو في 5%، عطاني 37,500 ما كنكتبهاش بلاتي. كنمشي نحسبها بشي حاجة اسمها بلافون. شنو هو البلافون؟ هو الكابيتال في 10%. كابيتال في 10% عطانا 200,000. شنو كتعمل؟ كتفتش في ليكزارسيس واش عندنا شي ريزيرف ليغال قديم، كتزيد على هاد 37,500 وكتشوف واش غيفوت البلافون اللي هو 200,000. إلا فات 200,000 ما كديش 37، إلا ما فاتهاش ماشي مشكل كدي 37,500 كاملة كتنزلها هنا. إلا فات 200,000 ما كديش 37,500 كاملة، كدي غير البارتي اللي غتوصلك لديك 200,000. يعني مثلا كان كيفوت 200,000 ب500 وما كديش 500 غدير 37,000. كان كيفوت 200,000 ب2500 غديتي غير 35,000 اللي كتوصلك من ديك 200,000. يعني غدي غير من هاد 37,500 غدي غير الفلوس اللي كيوصلوك ل200,000 اللي تزيدهم على الريزيرف اللي كان القديم ويوصلوك ل200,000 اللي هو بلافون مخصكش تفوتو. الوغ هنا شرحتها هنا اي بغيتو اكسبليكاسيون اللي ترجعو تفهمو بها مزيان هاد الكونسيبت ديال ريزيرف ليغال كتر بحال اللي تشوفو الشرح 2 مرات ولا 3 فيديو قديم اكزومبل نيميريك بالارقام في الاكسل. الحاجه اللي باقي نعملوها ان شاء الله حتى هي عاود في الاكسل. دونك خصو يتضبط مزيان ريزيرف ليغال. فهاد ليكزارسيس هذا علاش جبرنا ونزلنا 37,500 باينه مجدودين؟ علاش لان قالوا لنا بين قوسين ها هي مكتوبه، قالك الريزيرف ليغال il n'a pas encore atteint son maximum. قالك بلي الريزيرف ليغال باقي بعيد على الماكسيموم ديالو، يعني ما تفكرش واش انه غيوصل للبلافون ولا ما يوصلوش، راه ما وصلش للبلافون. دونك احنا سالينا ريزيرف ليغال مزيان. عندنا لانتيغي ستاتوتير، ها هو لانتيغي ستاتوتير. لانتيغي ستاتوتير شنو هي القاعده ديالو؟ القاعده ديالو هي كالاتي: هي الكابيتال ليبيغي، يعني الكابيتال في البورسونتاج لي ليبيغي،
يعني كنهضر على كابيتال ليبيغي مضروبة في الطول اللي هو 6%. حنا بالنسبة لينا في ليكزارسيس ديالنا الوغ بالنسبة لينا في ليكزارسيس ديالنا كابيتال 2 مليون واش كامل ليبيغي؟ لا، غير لا مواتي ها هي فين هي، لا مواتي لي ليبيغي صافي كتشوفوها. إذا شنو خصني نعمل؟ خصني نعمل كابيتال 2 مليون ونضربو في 50% هي بارتي ليبيغي وعاد نضرب في 6%. وإلا عملتي هادشي هذا كامل غيخرج لك لانتيغي ستاتوتار 60000. شنو كتعمل دابا؟ كتعمل البينيفيس ا ديستريبيوي ناقص هاد الجوج اللي هما تعادلو في جهة الناقص، ناقص هاد جوج الحاجات. مي إذا عملنا ناقص هاد جوج الحاجات غادي يعطيك 652 و 500 صافي. ألوغ 652 ولا 600 جو سي با. شوف حيت الرقم مكيبانليش مزيان في لا كوريكسيون، نحاول نحسبو فيديو مانيوالمون دغيا. ألوغ ناقص 37 و 500 ناقص 60000 652 و 500 رقم جوج هداك. ألوغ من بعد غيكون الغوبور انوفو أولا كيجي الغوبور انوفو سولد كريديتور ان موان ان. وتشوف إلا كاين الغوبور انوفو سولد ديبيتور ان موان ان فراه مكاينش كريديتور ان موان ان والعكس، ولا يقدرو يكونو مكاينينش بجوج. فأنا قبايله ملي كنت كنخدم جبرت هاد المونطون هذا اللي هو 75000 اللي هو غوبور انوفو سولد ديبيتور ان موان ان. المعنى ديالها أن مكاينش كريديتور. العام اللي فات العام اللي قبل ميقدرش يخلي لك الخسارة والربح دقة واحدة منهم أولا تا وحدة. دونك تيغي كيتزاد إلا كاين كيتزاد صافي كيتزاد كنعملولو السين ديال زائد في الطابلو وكنعملوه في الجهة الزائد في الموطا اللي كتشوفو فيها تيغي تما فين كيكون مكانشي كتعمل تيغي في الموطا. ألوغ 652 و 500 زائد والو هي 652 و 500 صافي. الغيزيرف فاكولتاتيف إلا مشيتي رجعتي ليكزارسيس كاينشي شي حاجة اسمها غيزيرف فاكولتاتيف مكاينش متعطاش، ولكن تعطى 7% البينيفيس نت غادي يمشي للغيزيرف ستاتوتار. 7% من البينيفيس نت غادي يمشي للغيزيرف ستاتوتار. دونك غنجي أنا لهنا باردون ألوغ غنجي أنا لهنا وغنحسب 7% من البينيفيس نت اللي غادي يمشي للغيزيرف ستاتوتار. غير وكان ردو البال رد عليكم ملي يقولك شي حاجة بحال هكدا كترجع تحسب من هاداك البينيفيس ا ديستريبيوي، رجع حسب من البينيفيس ا ديستريبيوي صافي البينيفيس ا ديستريبيوي. دونك اللي هو 750,000 هداك هو لو بينيفيس نت ا ديستريبيوي كيتسمى. ديما كتمشي لهاداك لأن خصك ضروري تخدم المونطون اللي منقص من الغوبور انوفو. مزيان ألوغ لو بينيفيس ا ديستريبيوي هو 750,000 مضروبة في 7% جات 52 و 500. دونك السولد جوج اللي هو 652 و 500 ناقص 52 و 500 شحال كتبقى؟ كتبقى 600,000 كتبقى 600,000 السولد 3. كيبقى لنا سوبر ديفيدون في الطابلو كيبقى لنا أنا قلتلكم الطابلو خصكم تكونو حافظينها سوبر ديفيدون كيبقى. ها رانا شنو قالو على سوبر ديفيدون، ها هي سوبر ديفيدون شنو تقال عليها في الآخر. اللي تقال على سوبر ديفيدون هو أن لاجيو décide de distribuer 30 درهم par action comme super dividende. Le reste est à reporter. دونك 30 درهم par action غتعطى comme super dividende. دونك شنو غنعمل؟ غنعمل عدد لي زاكسيون نضربها في 30 درهم، قالك بلي غنعطيهم 30 درهم على كل أكسيون. دونك غنعمل عدد لي زاكسيون نضربها في 30 درهم. مزيان دونك إلا شتي عدد لي زاكسيون وما فيها باس نرجعوله ها هو أو في الأول ليكزارسيس تا هو الفوق وهذا كتشوفو 10,000 أكسيون. هاد 10,000 أكسيون ضربتيها في 30 درهم شحال كتعطيك 300,000. ألوغ 600,000 واحد الغلط هنايا عند بنيتة اللي خرجت هادشي هنا كان خصو يكون سوبر ديفيدون حيت هو كيتنقص مكانش خصو يكون هنا خصو يكون هنا. ألوغ 600,000 ناقص 300,000 كتبقى 300,000 اللي هي كتسمى غوبور انوفو سولد كريديتور ولكن ماشي ان موان ان ماشي ان موان ان صافي. مزيان حسن دابا دابا حنا عملنا الطابلو. ألوغ هنا البنت اللي عملت لا كوريكسيون عملت مجموعة القواعد
ف تشوفوهم القواعد اللي هما خصكم تكونو حافظينهم. غنجيو لهنا غنجاوبو على البارتي التانية السؤال التاني اللي كتقولك أنك خصك تعمل ليكريتور كونطابل. دونك باش تعمل ليكريتور كونطابل شنو خصك تعمل أول حاجة؟ خصك تحسب شي حاجة اسمها ديفيدون بروت. ديفيدون بروت شنو هو؟ هو القاعدة ديالو قدامكم، دابا أنا كتوصل كيسيون ديال تطبيق القواعد وصافي. ديفيدون بروت هو عبارة على لانتيغي ستاتوتار زائد سوبر ديفيدون. هما عندك في الطابلو كاينين لانتيغي ستاتوتار و سوبر ديفيدون كاينين، وحدة 60000 وحدة 300000 360000. من هاد ديفيدون بروت كتحسب جوج الحاجات، كتحسب تي بي ا تاكس سور برودوي دي زاكسيون و ديفيدون نت. الوغ تي بي ا شنو هي؟ هي ديك المونطون اللي حسبتي 360000 كدي منو 15% وكتسميها تي بي ا صافي تي بي ا، وهداك المونطون اللي حسبتي 360000 كضربو في 85% وكتسمى ديفيدون نت. بحال كتقسمو على جوج، وحدة 15% وحدة 85%. 15% كتسمى تي بي ا والديفيدون نت 85%. حنا حسبناهم وحدة 54000 وحدة 306000. دابا غنجيو ليكريتور كونطابل هي 17 في 4 كيما قالو لنا في ليكزارسيس لأن عطاونا التاريخ 17 في 4. كنديبيتي دايما الكونط ديال 1191 ريزولتا نت دو ليكزارسيس صافي. شحال هي ريزولتا نت دو ليكزارسيس؟ هي اللي عندك في الطابلو، خدم الطابلو ديالك. الوغ ريزولتا نت دو ليكزارسيس هي 825000. من بعد عندك تما 1196 اللي هي غوبوغ انوفو سول ديبيتور. هذا خصو واحد الشرح ديالو. دابا ملي كنرجع انا للطابلو، ها هو الطابلو قدامي هنا، سؤال غادي نبينوه كامل. هذا الطابلو، ها هو الطابلو كامل. شحال لي غوبوغ انوفو كاينين؟ باش نعرف راسي كيفاش نكتبهم في الجورنال. هما ساهلين في الجورنال، كيبقى غير خصك تفهم لهم التروك ديالهم وصافي. شحال لي غوبوغ انوفو كاينين؟ الماكسيموم غيكونو جوج، الماكسيموم كيكونو جوج. الغوبوغ انوفو سول ديبيتور د العام اللي فات ان موان زان هو هذا اللي الفوق، اولا الغوبوغ انوفو سولد كريديتور د العام اللي فات هذا، وكيكون غوبوغ انوفو سولد كريديتور ديال ان صافي. دابا حنا شكون مولي عندنا في هاد ليكزارسيس؟ عندنا ديبيتور د ان موان زان وعندنا كريديتور د ان صافي. كيما شرحت قبل في الفيديو اللي شرحنا فيه شابيتر جوج، نفس الشرح كيتعاود. الغوبوغ انوفو الا كان كريديتور نعملو في مطاعة اسمو كريديتور في الكريدي، وإلا كان اسمو ديبيتور في الديبي صافي. ولكن هادشي بشرط أنه يكون ان ميكونش ان موان زان، تكون ان. إلا كانت ان نعملو على الاسم ديالو كريديتور في الكريدي ديبيتور في الديبي. إلا كانت ان موان زان قاعدة كتقلب، فهمتي؟ قاعدة أن في ان إلا كانت ان بحال دابا مثلا هذا اللي في القاع الطابلو مرة وغوبوغ انوفو سولد كريديتور ان 300000 هو ان واسمو كريديتور إذا غيكون في كريدي حيت هو ان صافي. ولكن ملي كيكون ان موان زان كتقلب قاعدة. شنو كنقول ديك الساعة؟ كنمشي لهذا، ها هو فين هو، ها هو اللي الفوق هذا، شتو هو هذا اللي الفوق هذا غوبوغ انوفو سول ديبيتور ان موان زان. هو ديبيتور خصو يكون في الديبي، ولكن حيت هو ان موان زان فين غنعملو هنا في الكريدي صافي. مفهومة هادي؟ الوغ نرجعو للكوريكسيون ديالنا. ها هو عملو 1196 غوبوغ انوفو سول ديبيتور لأن هو ان موان زان عملنا في الكريدي. كنعمل في كريدي لي ريزيرف. لي ريزيرف شكون هما اللي عندنا في الطابلو؟ عندنا الريزيرف ليغال 37500 وعندنا الريزيرف ستاتوتار 52500. عندنا الغوبوغ انوفو سولد كريديتور د ان اللي في القاع الطابلو مرة، اللي في القاع الطابلو مرة. الغوبوغ انوفو سولد كريديتور ديال ان تا هو كنعملوها في كريدي لأنه هو كريديتور و د ان، بما أنه د ان كيمشي على اسمو كريديتور كريدي. وكنعملوها جوج لي كونط 44 52 و 44 62. إيطا امبو تاكس
et assimiler و associer dividende à payer. شنو كتعمل فيهم هادو؟ إيتا امبو et taxe كتعمل فيها TPA، TPA اللي كنا ديجا حسبناها هي فين هي قدامكم الفوق، 54,000 هي مؤطرة، و الديفيدون نيت شحال جات 306,000 كنعملوها في الكونط ديال associer dividende à payer، و كنقولو في ليبيلي l'affectation du résultat suite à la décision de l'assemblée générale ordinaire، و كتأكد أن الديبي و الكريدي متساويين، و كتأكد أن هادشي اللي في الطابلو كامل استعملته، كامل خصو يكون تستعمل كامل من غير لي سولد، السولد هادوك لأ. شوف بينيفيس ديكزارسيس هو اللي عملناه في الديبي 825,000، الغوبور انوفو عملناه في كريدي في الجورنال 75,000، هذا كيتسمى سولد. لي ريزيرف عملت الريزيرف 37,500 عملتها في كريدي. لانتيغي ستاتوتار هو اللي حسبنا به ديفيدون بروت، حسبنا به ديفيدون بروت. شنو كاين ريزيرف فاكولتاتيف مكاينش، ستاتوتار الريزيرف ستاتوتار استعملناه، زيد هبط لتحت شوية. الوغ سوبر ديفيدون هو اللي جمعناه مع لانتيغي ستاتوتار باش عملنا بيهم ديفيدون بروت، و الغوبور انوفو سولد كريديتور حنا عملناه في كريدي صافي. دونك كوم سا كنكونو كملنا ليكزارسيس ديالنا. دونك حاولوا انكم تخرجوا واحد بحال اللي عملتو ليكزارسيس اخر، وان شاء الله نفس الشيء غنعملو امتحان واحد اخر كوريكسيون ديالو.